السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي جوري عطية المالكي. في الصف الرابع الابتدائي. درسنا في مادة العلوم اللافقاريات. سميت اللافقاريات لخلوها من العمود الفقري. بعض اللافقاريات يغطي جسمها أعضاء صلبة. وبعضها الآخر له تراكيب داخلية تدعم جسمه. فتصنف اللافقاريات إلى 8 مجموعات: الإسفنجيات، اللاسعات، الديدان المفلطحة المسطحة، الديدان الأسطوانية، الرخويات، الديدان الحلقية، المفصليات، وشوكيات الجلد.